السلام عليكم، كي دايرين؟ اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة يا ربي. اليوم كيف ما كتشاهدوا في الصور غادي نحضروا مع بعض واحد الحلوة كتجي سهلة زوينة بزاف، مذاق وشكل رائع professionnel، شي حاجة زوينة top وسهلة في التحضير. اول حاجة غادي نطلعوا واحد نصف لتر ديال الكريمة السائلة. هنا عندي كريمة حلوة غادي نطلعوها حتى كطلع على هذا الشكل، ما غاديش نطلعوها حتى كتقصاح. غادي نضيفوا عليها علبة ديال flan caramel، وغنضيفوا كذلك معلقه كبيرة ديال الجبن، اي جبن متوفر عندكم في المنزل. وغادي نكملوا اننا نطلعوا هذيك الكريمة مزيان حتى كي ندمجوا لينا هذوك العناصر. الا كانت عندكم الكريمة السائلة ماشي حلوة فانتم غادي تضيفوا سكر، ولا تقدروا تضيفوا نصف العلبة ديال الحليب نيسلي محلى. وغادي ناخذوا هاد les boudoirs، هاد الاصابع ديال les biscuits راهم متواجدين في المحلات التجارية، اللي غادي نغطسوهم في قهوة سريعة الذوبان. هنا القهوة ضفت ليها قليل من السكر باش ما تجينيش مرة بزاف. وغادي اول حاجة غادي نديرو هذوك الاصابع نديروهم في الوسط باش يسهلوا علينا اننا هذوك اللي في الجوانب ما يطيحوش، فهذوك اللي الوسط هما اللي كيكاليو لينا هذوك اللي في الجوانب. من بعد ما كنستفو les boudoirs مزيان هذوك الاصابع ديال les biscuits، غادي نديرو الطبقة الاولى ديال هذيك الكريمة. تقدروا ديروها في هاد ال poche ولا ديروها في الف بلاستيك عادي اللي ما عندوش هاد les poches ولا الجيب الحلواني. غادي نديرو الطبقة الاولى، ومن بعد غادي نبقاو نضيفو نديرو طبقه ديال الكريمة، طبقه ديال الاصابع ديال اللي غادي نغطسوهم في القهوة. وغادي نستمروا حتى كتكمل لينا ديك الكمية ديال الكريمة والكميه ديال اصابع البسكوي ولا les boudoirs اللي عندنا. ومن بعد حنا كنزوقوا الوجه ديالها باي حاجة متوفرة عندنا في المنزل، chocolat، bonbon، فواكه. كذلك تقدروا ديروا غير الفواكه اللي عنده الموز او ال mangue ولا ال fraise. فالتزيين كيبقى حسب الرغبة وحسب المتوفر في المنزل. هنا غطيت ليها الوجه ديالها بهاد ال vermicelle، chocolat vermicelle. ومن بعد شفت شنو عندي، عندي des bonbons des chocolats هما اللي ضفتهم وزينت بهم الوجه ديالها، فجات المذاق ديالها رائع والشكل ديالها زوين بزاف. نتمنى هاد الفيديو ينال اعجابكم، تخليو لي الاراء ديالكم في les commentaires والتشجيعات ديالكم. ما تنسونيش من les likes وتشتركوا معايا في القناة الا كنتوا اول مرة غتشاهدوا القناة ديالي، وتبارطاجيو الفيديو كذلك مع الاصدقاء ديالكم فضلا وليس امرا. وشهيه طيبة، اعانكم الله.